السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير، كلشي مزيان. اليوم اخوتي غادي نرد على الجزائريين اللي كيسبوا في ال commentaire وكيقول لك اسيدي بلي راه نتوما راه روسيا جات القلب المغرب مراكش وكتعترف بمجموعه مجموعة مرتزقة ديال البوليساريو. بغيت غنقول لكم واحد الكلمه. دابا الجزائر شنو هو الحلف ديالها؟ كتقولوا نتوما الحلف ديالها، يعني الاصدقاء ديالها هي روسيا، ياك؟ واخا نسولكم انا واحد السؤال: علاش روسيا ما دخلتكمش للبريكس؟ اذا كان روسيا كتبغيكم وما كتحبكم ودايره معكم علاقه، علاش ما دخلتكمش البريكس؟ ثاني حاجه، علاش هاد سميتو هاد الاجتماع ديال روسيا عربية علاش ما درتوش في الجزائر؟ غنقول لكم علاش ما درتوش في الجزائر: حيت الجزائر حاليا حيتقاش الجزائر حاليا مازال ما شداتش الاستقلال ديالها، فهمتي؟ حيتقاش مجرد حكم ذاتي في الجلسه. خصكم تعرفوا هذه القضية هذه، حيتقاش ما يمكنش روسيا كيف الدولة العظمى روسيا تمشي للجزائر دير فيه بحال هذه القائمه، فهمتي؟ خصكم تعرفوا بلي الجزائر، روسيا علاش اختارت المغرب؟ خصكم تعرفوا المغرب هي اقوى دولة في الشمال الافريقي وهي البوابة افريقيا، ومن هنا لقدام، من هنا لقدام كاع الشركات الاقوى الروسية في روسيا غادي يجيو للمغرب ويستثمروا في المغرب. وانتوما الجزائريين فيكم غير الهضرة كتخربقوها بلا فايده وبدون فائده، فهمتي؟ خصكم اصاحبي، خصكم قبل ما تدويو، قبل ما تهضروا، قدو هضرتكم وبحثوا شوية في التاريخ، فهمتي؟ عاد تهضروا. عرفتي امتى انا كمغربي امتى غادي نعترف بالجزائر؟ امتى غادي نعترف بالجزائر كدوله؟ ملي ندخل الواتساب، ماشي واتساب، ملي ندخل التيك توك ولا اليوتيوب ولا الفيسبوك ونشوف الفيديوهات ديال الجزائريين ما بقاوش كيديروا الطوابير على sachet حليب، فهمتي؟ هادي غادي نعترف بكم، ملي غادي نوليو نشوفوا الجزائر ما بقاوش فيه الطوابير ديال الحليب والزيت والعدس واللوبيا. واش نتوما عندكم شي حرب؟ راه ما كاينش شي دولة في العالم عندها البترول وعندها الغاز وكيديروا الطوابير على ابسط حاجة في الحياة هي sachet حليب. هذه ما كايناش في العالم. وكيفرقوا عليكم العدس بالكيلو، واللي بغى يشري العدس كيمشي للبنك. انا ما عمرني شفت في حياتي شي دولة في العالم كتبيع العدس في البنكه، هذه ما عمرني شفتها في حياتي، فهمتي؟ الجزائريين الكراغيله المكلخين الجاهلين الاغبياء، مازال عايشين في القرن الحجري، العهد الحجري، وكتهضروا على المغرب. Maroc Maroc. المغرب راه شوف، المغرب فيها رجال، فيها رجال، نتحداكم، فهمتي؟ وشكون اللي كيعرف المغرب؟ كيعرفوها رجال الدول العظمى: اسبانيا، فرنسا، المانيا، بلجيكا، هولندا، روسيا، فهمتي؟ الدول الواعرين كيجيو يستثمروا في المغرب. والجزائر مازال مستعمركم غير بوليساريو، مجموعة مرتزقة مستعمركم 51 سنة وكتهضروا على المغرب، فهمتي؟ وسيروا قدوها بلادكم، قدوا بلادكم من الطوابير، غتجيو تحجوا على ال Maroc Maroc Maroc. لا هو القشاع دار لينا فعل لينا. والله الا طيحتو صاحبي، بهدلتو العالم، بهدلتو كرهكم اصاحبي، راه شوهتو ريوسكم اصاحبي. وقت ما وقعت لكم شي حاجة في الكره عندكم القشاع، القشاع مالكم اصاحبي؟ وقت حتى الا ما طاحتش الشتا واقيلا عندكم المغرب. تا صاحبي راه جهلتو اصاحبي، مرضتو في حياتكم اصاحبي. انا ما عمرني شفت صاحبي الكارخ بحال هاد الكارخ، يعني واه باز لا صاحبي، باز لا النوع ديال المخدرات اللي كتستهلك، والله الا باز ليكم. يلا مغاربه، شفتوا هاد الفيديو هذا، الدول العربية بصفة عامة، شفتوا هاد الفيديو، بارطاجيو هاد الفيديو هذا، ديروا like للفيديو باش ينتشر، باش يشوفوا الكراغيله الاعداء الوطن. تحياتي.